مشكلة كبيرة جدا قد تدمر محصول الذرة الشامية عندك، واللي هي اصفرار الأوراق السفلية لمحصول الذرة. طيب إيه سبب الظاهرة ديت وإيه طرق الوقاية منها؟ هنتكلم في كل حاجة وهنتكلم عن المشكلة ديت عشان نعرف سبب المشكلة دي إيه. تمام؟ يلا بينا نصلي على النبي ونرجع لكم تاني على طول. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لسه مكملين معاكم عن زراعة الذرة في مصر من الزراعة حتى الحصاد موسم 2023. موضوعنا النهاردة موضوع مهم جدا وشاغل بال ناس كتير جدا، واللي هو اصفرار الأوراق السفلية لمحصول الذرة. محصول الذرة نص الذرة من تحت كله ورقه أصفر ناشف. ايه سبب هذه الظاهرة وازاي نعالجها؟ لو انت اول مرة تشوفنا اشترك في القناة وفعل زر الجرس وغمن لنا لايك لو انت ما عملتش لايك. تمام. هنتكلم عن الظاهرة دي. اول حاجة نتكلم عن الاسباب. اول سبب معانا نقص عنصر النيتروجين. طبعا بعض اخواتنا الفلاحين وحبايبنا الفدان الطبيعي بتاعه معدله 6 يوريا 8 نطرات 12 سلفات، بيدي 4 يوريا، بيدي 3 يوريا. الكيماوي غالي ومش غالي ومش عارف ايه. فده سبب من الاسباب ان هو ده يخلي الذره اصفر زي ما انتم شايفين قدامكم في الفيديو كده، اصفرار الاوراق السفليه والكلام ده كله. طيب تاني سبب، تاني سبب نقص عنصر البوتاسيوم. طبعا العنصر ده اتكلمنا عنه في فيديو قبل كده، عنصر للأمانة منسي، عنصر الناس غفلانة عنه. عنصر البوتاسيوم المفروض الفدان معدله 50 كيلو سلفات بوتاسيوم، لا الناس بعد عنه نهائي، لا بتعوضه برش ورقي ولا تسميد أرضي ولا أي حاجة خالص. تمام. برضو من الاسباب اللي تؤدي لظاهره اصفرار الاوراق السفليه ديت لو انت عندك نسبه الملوحه عاليه جدا عاليه جدا، يعني مثلا فوق ال 4000 وال 5000 وال 6000 ما بتنزلش بمعالجات ملوحه عشان تقلل الملوحه معاك وكلام من ده، ما بتحط الجبس الزراعي مع التجهيز وكلام من ده عشان يقلل الملوحه معاك، فانت ده بيؤدي برضو للاصفرار. طبعا رابع حاجه الارض اللي هي صرفها سيء جدا وبتروى بمياه مخلوطه ومياه فيها نسبه ملوحه وحاجات من ديت، او ما في ناس بتروي ارتوازي ميه مالحه اصلا، فده بيخلي الارض اصلا تروى. الميه اللي بتروى بالارتواز والميه المالحه والدلع ديت هي بتاثر كمان معاك، بتاثر معاك كمان على اللي تخليه يصفر من تحت كده. طيب خامس حاجه الري وعدم تنظيم الري. في ناس بتشبع الذره، بتبعد مسافات الري، يعني بدل ما يروى على 12 15 يوم ممكن يروى على 20 يوم 25 يوم. فالنشفان طول فترة العطش دي عطش الذرة، يجي يروي الذرة يشبع منه مية فيبدأ يصفر ويحل منه طبيعي. فده الأسباب. خامس حاجة وسادس حاجة طبعا زراعة تجاوي اصلا هي مثلا مش من مصدر موثوق منه، تجاوي اصلا هي بتجشش معاك، بتصفر معاك. هي اسمها الظاهره دي، خلي بالك ظاهره الاصفار دي اسمها التكشيش. الذره جشش عندي من تحت لسه عمر 60 يوم 65 يوم بدا لسه طلع السنابل والشرابه والذره بدا يجشش، لا ده مشكله كبيره جدا. تمام. فهنحلوها ازاي ديت؟ هنحلوها ازاي؟ طرق الوقايه ايه؟ طرق الوقايه صلاه على النبي. لسه ما عملتش لايك؟ لايك صغير كده. تمام. اول حاجه تسميد نيتروجين مظبوط، تسميد بوتاسيوم على الاقل 25 كيلو للفدان لو انت هتحط. لا انت المفروض تعوض برش ورقي نترات بوتاسيوم او سطرات بوتاسيوم. يعني لو عمر الدور عندك عمر 50 يوم ولا حاجه رش سطرات بوتاسيوم، رش زنك مخلبي، رش عناصر صغرى، رش الحاجات ديت.
طبعا لابد من الريات نضيف هيومك فولفيك، الاسمده العضويه ديت الهيومك والفولفيك، وان شاء الله نعمل لكم فيديو عن الهيومك والفولفيك وفوائده لمحصول الذره ان شاء الله. يبقى هنعمل لكم فيديو ان شاء الله عن محصول عن الهيومك والفولفيك وفوائدهم للنبات. طبعا الاهتمام بعنصر البوتاسيوم زي ما احنا قلنا، تنظيم الري، يعني لو هتروي كل 10 12 يوم، الري في الصباح الباكر، ما ترويش في الحر، ما تطولش، الري بالحوال لو انت هتروي حوالي 4 ريات 5 6 ريات للذره او 7 8 ريات على الاقل، 5 منهم بالحوال او بالقطع، ما تشبعش الارض ميه جوي ولا تعطشها جوي، يبقى ري مظبوط. جرب مسافات الري اثناء ارتفاع درجه الحراره، ما ترويش في الحر. تمام. طبعا اخر حاجه اختيار اصناف جيده، ذره جيده. في اصناف يعني انت مثلا ذره تزرعه بسم الله ما شاء الله، يعني يفضل اخضر معاك من اول الموسم، حتى لما تقطعه بيفضل اخضر زي ما انتم شايفين في الفيديو قدامكم كده برضو. يعني لا، في اصناف ممتازه جدا، يعني بتحافظ على خضرها. تمام. فهوريكم جزء انا اتكلمت عنه في فيديو قبل كده، هوريه لكم واسمعه لكم صوتي برضو نفس الصوت، هنسمعوه معاكم برضو ان شاء الله في نهايه الفيديو. تمام. كده احنا كده اتكلمنا عن الاسباب وطرق الوقايه. تمام. طبعا دولت انت لو طبقت الحاجات دي صح ان شاء الله مش هتظهر عندك الظاهره. اختيار صنف مناسب للذره، تسميد نيتروجين مظبوط، تسميد بوتاسيوم، استخدام هيومك، استخدام فولفيك، رش ورقي عناصر صغرى، احماض امينيه، طحالب، الحاجات دي كلها ممتازه جدا. على الاقل رشه ورشتين للذره هيفرق معاك، مش هيوصل للظاهره دي اللي هي اصفرار. تمام. وبرده في ظاهره طبيعيه جدا، ان هي الذره بيبقى كبر معاك وطول مثلا 3 متر 3 متر ونص، فلو راكب سفليه خالص طبيعي انها ما بتتعرضش لاشعه الشمس وعمليه البناء الضوئي فبتصفر، ده طبيعي. بس لما يبقى شيء زايد عن حد وواصل طول متر ونص ومترين في الذره، والذره كله جشش واصفر من تحت كده، زي ما قلت لك ده نقص نيتروجين، نقص بوتاسيوم، زياده ميه زياده عن اللزوم. في ناس بتجي ماسكه الارض مرويها من دماغها، مدور المكنه وقاعد واخد معاه براد الشاي، واخد كوبايه الشاي معاه كده، نشربوا شاي كده بالصدفه كده، واخد الشاي معاه وقاعد تحت شجره كده ونايم ومشغل المكنه يملاها ميه، لما بص الميه تركب فوق الخطوط نفسها وشغال، ولا يبص على اخر الارض، ما بينزلش من نص الارض، لا ينزل اخر الارض يبص فيها، يلاقي الارض خلاص وصلت الميه لاخر الارض، خلاص راح بطل المكنه. تمام. في ناس كتير شغالين كده ومعظمنا شغال كده، بس المفروض مش بكميه فظيعه كده، لا لازم يكون انتظام في الري عشان تاخد نتيجه كويسه. هسيبكم بقى مع الفيديو اللي احنا كل اللي اتكلمنا عنه بتاع الذره، اللي هو الصنف اللي احنا اخترناه محافظ على خضاره. شوفوا الفيديو، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس لو انت لسه ما اشتركتش، وانتظرونا دايما في جديد عندنا، وان شاء الله نشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فانا ان شاء الله هوريكم دلوقتي في الفيديو زي ما انتم شايفين كده اللهم صل على النبي. ده ذره 3 4 انا زرعه طبعا. انت حاجه بسيطه على جد كده، جراتين كده وبتاع، بس شايف النمو الخضري فيه. ده طبعا الصنف اللي عامل اساسي يعني 70 80% بصراحه، وشهاده حاج، ويعني مش بجاملهم والله ولا اي حاجه. تجاوب بايونير لا حاجه تانية. بتفضل خضرة معاك طول الموسم، ما بتعرضش للذبول، ده مفيش ورقه بتصفر، مفيش الكلام ده. يعني انت خدت، لو رجعت للفيديو لورا شفت ده صنف تاني انا ما اعرفوش ايه، والصنف اللي انت شايفه دلوقتي ده 3 4 بايونير. لا في فرق، وحتى انا متاكد من الحاجه ديت ان اصناف بايونير عمرها ما بتجشش، عمرها ما بتصفر من تحت كده، عمرها ما يحصل لها ذبول. ليه؟ عشان مش عارف هم عاملين ايه، بس اصنافهم كويسه وشهاده حاج. يعني الواحد بيقولها مش ان انا مثلا الناس ديت بيعملوا لي حاجه ولا بتاع، دي شهاده حج الواحد جابت بقى ربنا ان اصناف تجاوب بايونير صنف محترم جدا، وفيه اللي هو ما بيحصلش فيه الذبول والاصفرار ده بامانه الله يعني. تمام.